واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم. وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم. قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين. قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون. كمل، انت وقفت ليه؟ يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. الله عليك، ايه الجمال ده؟ هو اتفطر يا جماعه في الاخر، بس صوتك جميل ما شاء الله. طب انا عايز اسمع صوتك قبل ما اسمع الشيخ مشاري، صوتك الخاص بك انت. ماشي؟ انت ما شاء الله انت هتبقى ترند مصر النهارده ان شاء الله، والله والوطن العربي كله ان شاء الله. انت تستاهل فعلا، انت قدوه لاي طفل ولاي حد كده باللي انت بتعمله ده. ما شاء الله عليك. سمعني ونعم التربيه والله. تسلم البطن اللي شالتك فعلا. بسم الله الرحمن